وانتم بخير، وربي ان شاء الله يعيد علينا بالصحة والهنا يا ربي، وتعيدوا بالصحة وتزيدوا يا ربي انتم وعائلتكم ان شاء الله وليداتكم، وربي يرحم الموتى ان شاء الله ويشفي المرضى يا رب العالمين، ويرفع عنا هذا الوباء والبلاء يا ربي. ومرحبا بكم عندكم بلقيس. اليوم نهار مبروك ان شاء الله، بحال الحلويات اللي حضرناها، قهوة لاتاي. مرحبا بكم في داركم بلقيس، وتعيدوا وتزيدوا، وكل عام وانتم حيين بخير يا ربي. يعطيكم الصحة اللي شجعتوني على القناة، وبكم انتم اللي حفزتوني، وليت دايما نحوس على الجديد، دايما ندير حاجة اللي ترضيكم. وماذا بيا ان شاء الله كل ما تكون جديد نحطها لكم ان شاء الله، وكل واحد يدي من حاجة، تدي من عندي انا ندي من عندك، هكا الواحد يشجع خوه. هذه هي، يعني ما كانش لازم يتعلم، كل واحد وكيفاه، كل واحد كان كل واحد. انا اللي يعجبوني الناس اللي يبغوا يتعلموا بالشيء قليل يديروا، ماشي شرط الانسان يكون عنده باش يدير، لا، بحاجة قليله نديروا ونشجعوا بعضنا بعض وندعموا بعضنا بعض، وهذه هي ان شاء الله يا ربي. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، ومع السلامة. يا سعد من يفرح اليتيم، سعد من يفرح اليتيم، رضى عليها ربي الكريم، رضى عليها ربي الكريم، يكون لها أجر عظيم في نهار اليوم، غدا عند الله الرحيم يكون مرحوم. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. يا سعد من يفرح اليتيم، سعد من يفرح اليتيم، رضى عليها ربي الكريم، رضى عليها ربي الكريم، يكون لها أجر عظيم في نهار اليوم، غدا عند الله.